أنا واحدة من شعب سوريا العظيم يلي تحمل 10 سنين من الحرب والموت، وطلعنا لنبلش نبني بلدنا من أول وجديد. إجانا كورونا يلي خلى العالم كله ينحجر ويخاف من الموت. بوجه صرخة كبيرة لكل حدا ممكن يساعدنا، ارفعوا العقوبات عن سوريا، عن شعب سوريا، تعبنا، خلونا نعيش، ارفعوا العقوبات. سوسن ميخائيل.